السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعي قناة كورسز شانل، مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس تعليم اللغة الإنجليزية. عنوان درس اليوم English Articles، أي أدوات التعريف والتنكير في اللغة الإنجليزية. Article definition: words a, an, the that used to modify or define a noun. Either it is definite or indefinite noun، أي وهي كلمات تستعمل لتحديد طبيعة الاسم إن كان محدد أو غير محدد أو عام أو خاص. وهذه الكلمات هي a, an, the. وتنقسم أدوات التعريف والتنكير أي English articles في اللغة الإنجليزية إلى نوعين: indefinite articles ونستعمل فيها a و an، و definite articles أي معرفة نستعمل فيها the. أما الآن مع indefinite articles. a is used before a word that starts with a consonant. هي كلمة تستعمل قبل الكلمة التي تبدأ بconsonant، أي تبدأ بالحرف أو الصوت الساكن. وهذه الحروف الساكنة سبق وأن تطرقنا إليها في الدرس الأول من سلسلة دروس تعليم اللغة الإنجليزية English vowels and consonant، وهي على الشكل التالي. For example أو مثال: a dog أي كلب، ف D consonant، a cup كوب، a car سيارة، I wrote a letter كتبت رسالة، a nice man. indefinite articles A جاءت قبل الكونسونانت C C D L N، كلها حروف ساكنة. أما الآن فمع النوع الثاني من indefinite articles. N is used before a word that starts with a vowel، أي أن هذه الأداة تستعمل قبل الكلمة التي تبدأ ب vowel، أي الحرف أو الصوت المتحرك، أو بمعنى آخر حرف علة. وهذه حروف العلة هي A E I O U. For example أو مثال: an apple أي تفاحة، an egg أي بيضة، an umbrella أي مظلة. I ate an apple أكلت تفاحة. I bought an umbrella اشتريت مظلة. وقد استعملنا هنا أن دائما لأنها تأتي قبل الحرف المتحرك أو حرف علة. So we use a and an before singular countable noun، أي نستعمل a و an مع الاسم المفرد المعدود. مثال: I bought a car. I have an umbrella. I bought a car اشتريت سيارة. I have an umbrella لدي مظلة. ولا يمكن أن نقول مثلا I bought a cars، لأن هنا s تفيد الجمع cars و a تستعمل للمفرد. نفس الشيء بالنسبة لل I have an umbrellas، يعني لا يمكن أن نستعمل umbrellas وقبلها an، لأنها umbrellas هنا في صيغة الجمع، وأن تستعمل للمفرد وليست للجمع. فقط يجب أخذ بعين الاعتبار أن هناك بعض exceptional cases أو حالات استثنائية. exceptional cases: sometimes there are some words that start with vowel but the pronunciation or the sound of the first sound or letter is a consonant and we must use in this case a not an. أي هناك حالات استثنائية. بعض الأحيان هناك بعض الكلمات التي تبدأ بحرف متحرك لكن نطق الحرف أو الصوت الأول يكون ساكنا. في هذه الحالة يجب أن نستعمل a وليس an، وإليكم بعض الأمثلة لتوضيح ذلك. فهنا استعملنا a قبل هذه الكلمات: a university أي جامعة، a union اتحاد، European أوروبي أو أوروبية. لماذا؟ الجواب بكل بساطة لأن you في هذه الأمثلة consonants not vowel، so it depends on the sound or the pronunciation of the first letter of the word. That's why we use a instead of an. أي أن
النطق بالنسبة ليو في هذه الأمثلة فهو حرف ساكن وليس حرف متحرك، فالأمر يتوقف على نطق الحرف الأول من الكلمة، لذلك استعملنا أ عوض أن. Same thing with the consonant H. نفس الشيء بالنسبة للحرف H. So H, as we know, is a consonant, but there are some cases that can be considered as vowel. That's why we must use an instead of A. H كما تعرفنا في السابق أنه حرف ساكن، لكن هناك بعض الحالات التي يعتبر فيها حرفا متحركا، وهنا يجب استعمال أن عوض A. For example, H normally is a consonant, but in the following example is vowel. H أصلا هو حرف ساكن، لكن هناك بعض الحالات التي يكون فيها متحرك كما هو مبين في المثال التالي. Hour is pronounced like hour. We don't pronounce H, that's why we have to use N, not A. An hour. H is a vowel in this case. Homework and H here is consonant. يعني بالنسبة لأن hour أي ساعة واحدة، فبالنسبة ل H هنا فهو حرف متحرك. أما بالنسبة لهنا homework فبالنسبة أي واجب منزلي، ف H هنا فهو حرف ساكن، ولا يمكن أن نقول a hour, it's an hour. And now let's move to see the second English article, which is the definite article. أما الآن فننتقل لنرى النوع الثاني من أدوات التعريف والتنكير في اللغة الإنجليزية، وهو definite article أو أداة التعريف، لكن بعد هذا الفاصل القصير. Definite article the is a word used to define a specific or particular noun, something or someone already known to the listener. وهي كلمة تستعمل لتحديد اسم خاص أو محدد، أي شيء يعرفه المستمع مسبقا أو على دراية بالموضوع. Uses of definite articles the استعمالات أداة التعريف the. A. Used to mention something or someone known to your listener. أي بكل بساطة يستعمل للإشارة إلى شخص أو شيء ما معروف لدى الشخص الذي أتحدث معه الحين. مثال: The movie I watched last night was wonderful. أي الفيلم أو الشريط الذي شاهدته ليلة أمس كان رائعا. أي أن الشخص الذي أتحدث معه يعرف مسبقا عن موضوع الشريط أو تطرقنا إليه من قبل. أو في هذا المثال الثاني I bought a laptop. The laptop was expensive. هنا في الجملة الأولى I bought a laptop. It's not specific laptop. هنا يعني الجهاز الحاسوب غير محدد، يعني indefinite. لكن في الجملة الثانية the laptop was expensive. It's specific laptop يعني محدد، يعني أنه mentioned already in the first sentence، أي أنه تمت الإشارة إليه يعني من قبل في الجملة الأولى. B أو يعني الاستعمال الثاني used with superlative adjectives، يستعمل مع صيغة تفضيل. مثال: Nile is the longest river in the world. أي النيل هو أطول نهر في العالم، يعني محدد superlative يعني صيغة تفضيلية في هذا المثال. C. Used when we have only one of either something or someone. يستعمل عندما يكون الأمر مقتصرا فقط على شيء وحيد أو شخص وحيد. مثال: The sun الشمس، The Mars المريخ، The moon القمر، يعني هناك فقط شمس واحدة، مريخ واحد، قمر واحد. المثال الثاني I met the Moroccan Prime Minister yesterday. التقيت بالوزير الأول المغربي بالأمس. هناك وزير أول فقط وليس وزيرين. Now D is used with some nationality adjectives، أي يستعمل مع بعض صفات الجنسية، كأن نقول مثلا the English أي الإنجليز، the Algerians أي الجزائريون. أما الحالة E is used with names of seas, rivers, oceans, some countries, etc. يستعمل مع أسماء البحار والأنهار والمحيطات وبعض أسماء الدول إلى آخره. كأن نقول مثلا
Atlantic Ocean أي المحيط الأطلسي. The Nile River أي نهر النيل. The United Kingdom أي المملكة المتحدة. وهنا تجدر الإشارة فقط أن في اللغة الإنجليزية هناك بعض الحالات التي لا نستعمل فيها أدوات التعريف ولا التنكير، أي zero article no article. الحالة الأولى we don't use articles with proper name خصوصا أشخاص، أي لا نستعمل أداة التعريف والتنكير مع أسماء العالم أي أشخاص. مثال أحمد، جيمس، مريم، سارة. أو we don't use articles with days of the week and months of the year. لا نستعمل أداة التعريف والتنكير مع أيام الأسبوع أو شهور السنة. Friday أي الجمعة، Wednesday الأربعاء، July يوليوز، September أي شتنبر. We don't use also articles with names of countries and cities. لا نستعمل أداة التعريف والتنكير مع الدول والمدن، كمثال كندا، إيجيبت أي مصر، لندن، تونيزيا أي تونس. We don't use articles with languages. لا نستعمل أداة التعريف والتنكير مع اللغات. Arabic أي العربية، English, French and Spanish. هذه أمثلة فقط. Number 5 we don't use articles with names of sports, games and organizations. لا نستعمل أداة التعريف والتنكير للإشارة إلى الألعاب الرياضية أو المنظمات أو الهيئات كتنس، فوتبول، فيفا، كاف. Number 6 we don't use articles with meals. لا نستعمل أداة تعريف والتنكير مع الوجبات ك breakfast وجبة الفطور، lunch وجبة الغداء، dinner وجبة العشاء. وبهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية درس اليوم. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم، ولا تنسوا دعم القناة بالاشتراك والضغط على الجرس لتفعيل خاصية الإشعارات حتى تتوصلوا بجديد الدروس إن شاء الله. والسلام عليكم.